السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. شلونكم شباب؟ شلون اخباركم؟ معكم صديقكم عبد الرحمن من قناة عبدو بلاك. راجع لكم في مقطع جديد وفيديو جديد. اليوم يا اصدقاء عندنا لعبة ماينكرافت الحلقة الثالثة، الجزء الثاني من الحلقة الثانية يا اصدقاء. فهيا اذا في الحلقة او في الجزء السابق يا اصدقاء وصلنا في هذا المكان. كما ترون جمعنا 9 دايموند وجمعنا حديد ولازم اشياء زي كذا. اول شيء باشا هني، وهني في لافا، هني في لافا. خليني بسدها بالموت. في هني عنكبوت أصدقاء. إذا سديت اللافا. شمعة هني، شمعة هني. في ريدستون هني، باخد الريدستون. وات أصدقاء، في دايموند. خلي أول شي بشوف هني، شوف في شي آخر. لا والله في دايموند يا أصدقاء، واو شيء أسطوري. شيء أسطوري أصدقاء، دايموند آخر أيضا. واو إيش ده، دايموند آخر يا أصدقاء. لا ما تبقى. كم من حبة يا أصدقاء؟ صار عندي 13 حبة يا أصدقاء. رائع، دايموند رائع. شنو هنا؟ ليش هني في بلوكة مكسرة؟ في شيء؟ لا والله ما في شيء. يلا. واو أصدقاء، يعني دايموند يعني بشكل جيد يا أصدقاء، لأنه يعني بس يعني 5 دايموند شيء جيد، لأنك تقدر ب5 دايموند إنك تسوي يعني طاولة تطوير، وإنك تسوي أيضا شو اسمه، تسوي طاولة تطوير، إنك تسوي أيضا بوابة النذر. و13 دايموند يعني شيء أفضل من رائع، والله أفضل من رائع. في لابس لازولي هني، خليني باخده. هو في ريدستون. يلا ريدستون، يلا في ريدستون هني. وات وات، دايموند، دايموند يا أصدقاء. يلا والله أنا في حلم يا أصدقاء. دايموند آخر. إيش ده الكهف؟ كهف الدايموند ده، والله كهف دايموند. خليني بشوف كم من حبة. يلا 18 حبة دايموند، شيء أسطوري يا أصدقاء، والله شيء عجيب أسطوري. خليني أول شي كما تشوفون لازم أكل. في حديد، باخذ الحديد اللي هنا. خليني باخذ. أوه في دايموند أصدقاء أسطوري، دايموند يا أصدقاء. يعني لقيت 18 حبة دايموند في كهف واحد فقط، وما زال الكهف ما انتهى. بالطبع ممكن اني الاقي دايموند اخر يا اصدقاء. خليني بروح للجهة الاخرى اللي هني، ممكن اني الاقي فيها شيء يعني جيد. واو الليفل يا اصدقاء، شوفوا الليفل. في فحم، خليني باخده. الليفل يا اصدقاء عندما دخلت الكهف كنت ربما الليفل 4 او 5، الان صرت الليفل يعني 13. واو يا اصدقاء، جيد والله، شيء اسطوري جيد. يلا اخذت فحم جيد، عدد جيد من الفحم. يلا الان اهم شيء هو الدايموند.
الآن هو الدايموند. والله يعني والله ما كنت أتوقع إني راح ألاقي كل هذا العدد من الدايموند، رغم إنه الكهف ما انتهى. يلا بصنع شمع يا أصدقاء. يلا خليني باخد الحديد اللي هنا. أوه كما تشوفون إني في مكان جيد ممكن ألاقي فيه دايموند إن شاء الله. واو في مكان هنا أيضا، لا أظن إنه في دايموند. خليني برا ممكن ألاقي. في ماينكرافت ما فيش شيء مستحيل يا أصدقاء. أنا بالطبع قلت يعني مستحيل إني ألاقي عدد كبير من الدايموند. يعني أنا قلت يعني ممكن لو لقيت عدد كبير ممكن ألاقي 12 يعني 13، وعلى الأقل يعني مو أكثر من 13 أو شيء زي كذا. لكن لقيت يا أصدقاء عدد كبير جدا، 18 حبة دايموند، شيء أسطوري. يعني لو صنعت بوابة النذر وآلة التطوير وراح يبقى 12 يعني من الدايموند. بصراحة ما توقعت بالشيء انه يصير اني الاقي. ممكن حتى لو لقيت دايموند اخر يا اصدقاء، مش مستحيل اني الاقي دايموند اخر، وان شاء الله اني الاقي دايموند اخر. في جهة هني، في جهة هني. ايوه وات دايموند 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 يا اصدقاء. واو واو يا اصدقاء، دايموند اخر. كم من حبة؟ واو يا اصدقاء، واو يا اصدقاء، دايموند كتير. لا لا كتير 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 كتير، هذا كتير. 24 حبة دايموند يا أصدقاء، أسطورة. واو 24 حبة دايموند. خليني بفتح الباقي الكم. واو كنت راح آتي في اللافا. يلا الطريق مسدود، خليني باخد الحديد اللي هني. بصراحة يا أصدقاء ما توقعت إني راح ألاقي كل هذا العدد من الدايموند، 24 حبة دايموند في كهف واحد فقط. جيد يا أصدقاء، والله من الحلقة الثانية فقط 24 حبة دايموند. ربما حتى إني ممكن ألاقي. بالطبع يا أصدقاء ما راح أخرج من الكهف، راح
أتوقف فيه حتى أني ألاقي يعني عدد كبير جدا من الدايموند. في ريدسبون هني لازم أصدقاء ما أسحب على أي شيء، لازم أخذ كل شيء إلاقيه. إذا في ريدسبون يعني لقيت دايموند تحت اللابز لازولي ومن تحت شو اسمه تحت الريدسبون، وهذا الشيء يعني ما يتوقع أي شخص إنك تلاقي يعني الدايموند تحت يعني موارد أخرى يعني مثل الريدسبون والأشياء زي كده. يعني اللابز لازولي هو ريدسبون ممكن يلاقي تحته دايموند. لا ما لقيت، ما في دايموند. ما فيش دايموند. يلا يلا عشان هني ريدسبون. في طريق هنا أخرى يا أصدقاء، في طريق أخرى هنا يا أصدقاء. ريدسبون في ريدسبون. في طريق هذا الطريق شفته أنا أعتقد، أنا ما أعتقد شفته، أو ممكن لا. خليني بدخل وشوف. ممكن ضوء لافا. ايه ضوء لافا يا أصدقاء. شفته يا أصدقاء هنيك. شنو هذه الجهة شفتها أنا؟ ما متوقع. كما تشوفون الليفل يا أصدقاء يعني 15، يعني خلاص ما بقى أي شيء وأدخل في الليفل 15. جيب أول شيء الكرافتنج تيبل، حطه هني. بدخل فيه بسوي يعني أول من حجارة. بالضبط كما تشوفون أنا على ارتفاع 12. جربها من هنا. يا أصدقاء إن شاء الله في التعليقات اكتبوا لي
يعني كم توقعتم يعني أصدقاء إني إلاقي دايموند؟ البداية كم توقعتم إني إلاقي دايموند؟ وشوفوا وكم راح إلاقي دايموند في آخر الحلقة. إن شاء الله بلاقي أكتر، إن شاء الله بلاقي أكتر يا أصدقاء دايموند. وفي لافا هنا، في لافا. خليني بنزل، خليني بنزل. اوه يعني في هني يا اصدقاء لافا كتير. خليني باخد حديد. يلا عشان هني خليني بكتشف الكهف اكتر. اوه في لافا هنا. خليني يعني ببدأ احفر هيك كده، ممكن اني الاقي دايموند. اوه يا اصدقاء، كنت يعني آتي في اللافا. اوه كما تشوفون اظن انه في جهة اخرى هنيك في الكهف. اوه مكتشف هذه الجهة انا يا اصدقاء. في شي هنيك. لا هذه الطريقة اللي أتيت منها قبل شوي. خليني أول شي بضع شمع هني. خليني بخور هني، ممكن إلاقي دايموند. بالطبع ما راح أستسلم أبدا أصدقاء حتى إلاقي دايموند. في ريدستون كتير.
واو اصدقاء كنت راح اطيح اللافا. واو اصدقاء كنت راح اطيح اللافا. في مكان اخر، لا مكان شايفه انا. كده اذا ما لقيت دايموند اخر، اول شي شوفوا شو انا اعمل كده. نجيب الكرافتنج تيبل ده هني، وضع كده، ادخل في الكرافتنج تيبل، بيسوي معول من دايموند. اذا راح ابدا الان احفر هني الاوبسيديان. اذا كم صار عندي اوبسيديان؟ صار عندي 11. جيد، لكن لازم اني اجمع اكثر شوي. لازم احفر هني يعني. اذا كما تشوفون اصدقاء صار عندي 14 حبة اوبسيديان، عدد جيد. اذا يا اصدقاء هنا راح اوقف الفيديو، بينما يعني اخرج يعني من الكهف برجع لكم. رجعت لكم يا اصدقاء، كما تشوفون خرجت الان من الكهف. يلا راح اعود للبيت. يلا إذا يا أصدقاء هنا وصلنا لنهاية هذه الحلقة. أتمنى الفيديو أعجبكم. لا تنسوا لايك اشتراك في القناة لو ما كنتم مشتركين، تفعيل زر الجرس ليصلكم كل جديد، ومع السلامة.